Donc d'abord, غادي نشوفوا la comptabilité analytique. La comptabilité analytique, c'est une comptabilité اللي هي ماشي كاع les entreprises كيديروها parce que la comptabilité ماشي بحال la comptabilité générale. L'État كتقول لك ان la comptabilité générale c'est une comptabilité obligatoire. Donc بز منك خاصك ديرها ولا كرهتي، ما درتيهاش تاكل العصا. هذه شناهي؟ la comptabilité générale. Mais la comptabilité analytique c'est une comptabilité facultative. درتيها ولا ما درتيهاش سوقك هذاك. دونك هذه هي la comptabilité analytique. La comptabilité analytique علاش كيديروها les entreprises؟ parce que كاينين des entreprises industrielles d'accord كيصنعوا لي برودوي، دونك كيبغيو يعرفوا بشحال غيتقام عليهم لو برودوي. داكور. دونك باغ اكزومبل عندي هاد البارفان هادي ياك، دونك ان سوسيتي مثلا كدير برودكسيون ديال مثلا هاد لي بارفان كتصاوبهم، بغات تعرف مثلا هاد لو برودوي ديالها بشحال غيطلع عليها، يعني بشحال غادي يطلع عليها من هذا البارفان بلومبالاج ديالو بالمسائل ديالو. دونك هاد مثلا اون سوسيتي كتصاوب لي بارفان داكور، بغات تعرف مثلا هاد لو برودوي هاد البارفان هادي بشحال كتصاوبها داكور. علاش بغات تعرف بشحال كتصاوبها؟ حيت اوطون كو نتا عندك اون انتربريز داكور وبغيتي تعرف مثلا بشحال غادي تبيع، خاصك تعرف لو برودوي ديالك بشحال غيتقام عليك باش تحدد لا مارج بينيفيسيير اللي غتربح فيه داكور. دونك هنا كيجيو كيقول لك ان لا كونطابيليتي اناليتيك جات باش تقول لك كوم كوا ان لوبجيكتيف ديالها انها كتحدد مثلا لو كو دو ريفيان دو شاك برودوي، يعني لي برودوي اللي كتنتج على حساب لا ناتور ديالهم كيمكنك ان تعرف من خلال لا كونطابيليتي اناليتيك تعرف بشحال غيتقام عليك هذاك لو برودوي اللي غادي تبيعو ان شاء الله. متفقين؟ لحد الان هضرت وشرحت لك بدون مانيير تري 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 فاسيل. الا ما كنتيش فهمتي هادشي اللي قلت لك راه عندك انت المشكل داكور. دونك ما تبقاش تعاير في لو بروف اللي كيقري. نرجعوا بعد ما دابا شفنا ان لا كونطابيليتي اناليتيك سي اون كونطابيليتي اللي قلنا فاكولتاتيف، بغيتي ديرها سوقك بغيتي ما ديرهاش اللي بغيتي هذاك الشيء كيبقى لك، باسكو لافونتاج ديالها هو انها كي بيرمي دو كونيتر لو كو دو ريفيان ولا مثلا بشحال غيتقام عليك شاك برودوي عندك في لونتربريز. وحتى هاد لا كونطابيليتي اناليتيك كنسميوها لا كونطابيليتي، تقدر تلقى سي اون كونطابيليتي دو جيستيون داكور. دونك تلقى كونطابيليتي دو جيستيون وتقدر تلقى لا كونطابيليتي اناليتيك. دونك انت عندك في لو موديل دو لا كونطابيليتي اناليتيك غتقرا لي كو كومبلي وغتقدر تقرا لي كو بارسيال داكور. لي كو بارسيال هما سو سون دي كو باش كنصاوب الريزولتا اناليتيك، باسكو لا كونطابيليتي اناليتيك كتخدم بدي ميثود. كاينين دي ميثود مثلا لا بروميير ميثود اللي غتشوف معايا ان شاء الله لي كو كومبلي. لي كو كومبلي هي انك غتعلم كيفاش تحسب لو كو داشا ديال واحد لا ماتيير بروميير ولا مثلا ديال واحد السلعه دخلت لك، تعرف تعلم عاوتاني غنعلمك كيفاش تيفالوي لو ستوك افيك 4 ميثود بلوتو ولا 3 ميثود داكور. و en même temps غنعلمك كيفاش تحسب لو كو دو برودكسيون اي لانفونتير بيرمانون ديال لي برودوي، و اوسي غادي تتعلم كيفاش تحسب الكو دو ريفيان اي الريزولتا اناليتيك. دونك انت
عندك باش تعرف ديرها في بالك ان لا كونتابيليتي اناليتيك عندها تقريبا مثلا دي ميثود باش كتصاوب. كاين اللي كيخدم بليكو كومبلي، هما اول شابيتر كتعرفهم، وكاينين دي زوتر ميثود بحال لي كو بارسيال، غتقرا سوي دو رونتابيليتي، كيفاش تحسب مثلا لا مارج سور كو فاريابل، غتشوف لي شارج فيكس لي شارج فاريابل اكسيتيرا. هادشي عطيتو لك اونت بارونتيز باش تعرف اشنو تابع. دونك بعد ما شفنا اون بتيت كومباريزون بارابور لا كونتابيليتي جينيرال، لا كونتابيليتي جينيرال كتقول لك ليطا خاصك انك ديرها في لا فان د لاني، ما درتيهاش تاكل العصا، ما بغيتيش العصا تاخد عندك غرامه كتخلصها، باسكو شاك اني à la fin de chaque année toutes les entreprises عندهم لو droit انهم يحطوا ان بيلان في دي جي اي دايريكسيون جينيرال دي زامبو، اللي كتكون عنده واحد لا ديوري، ولا كتكون عنده واحد اون دات اللي خصك تحترمها. باغ اكزومبل ليكزيرسيس كونطابل كي قلت لكم كيبدا من لو 1 وكيسالي لو 31 ديسمبر هذاك ليكزيرسيس كونطابل كتصاوب ليه بيلان وكتحطو افون لو 31 مارس N+1. Donc la comptabilité générale c'est une comptabilité اللي هي obligatoire، بز منك خاصك تصاوبها. دونك نشوفوا اون اوتر كريتير اللي كيمكننا باش نعرفوا كيفاش نكومباريو ما بين لا كونتابيليتي اناليتيك ولا كونتابيليتي جينيرال. دونك لا كونتابيليتي جينيرال سي اون كونتابيليتي اللي هي كتكون في لا فان د لاني. باغ كونطخ لا كونتابيليتي اناليتيك كتكون بيريوديكمون، عندها اون بيريود، تقدر مثلا تكون مونسيوال، تقدر تكون تريمستريال، تقدر تكون سيمستريال، على حساب لونتربريز وامتى كديرها، باسكو عندها لا ليبرتي امتى تصاوب لا كونتابيليتي اناليتيك. تري بيان. دابا غادي نمشيو نشوفو au niveau de la loi قلنا ان لا كونتابيليتي جينيرال c'est une comptabilité obligatoire. Par contre, la comptabilité analytique, c'est une comptabilité facultative. Ce sont des petites comparaisons. Là, قالوا لك شنو هو الفرق ما بين la comptabilité analytique ou la comptabilité générale. Voilà. دابا غنمشيو نركزوا على le premier chapitre في la comptabilité analytique. بعد ما قلنا ان la comptabilité analytique كتمكنك من انك تحدد بشحال كيتقام لك شاك برودوي باش تعرف شحال غتزيد في لا مارج بينيفيسيير ديالو ولا بشحال غادي تبيعو. تري بيان. دونك دابا غادي نحاول اننا ما نضيعوش الوقت في داكشي اللي هو تيوريك، باسكو فيه كاينين بزاف ما يتقالوا تنديروا لهم لايف وحدين اخرين، ولكن خصك تعرف ان لي لايف اللي كتدخل معايا فيه راه ماشي كنقدر مثلا نعاود معاك من ازيرو نبدا نقول لك تيوريك وهذا. عندي ان بروبليم كنشدو من عندك كنبريباري كنجي نحطو لك. دونك بور موا ما يمكنش ليا نعطيك 100%. دونك انا كندير واحد لو تريتمون ديالك لهادوك لي بروبليم اللي كيعانيو منهم لي زيتوديون. باغ اكزومبل هاد لو لايف لوبجيكتيف منه هو انك تتعلم تحسب les charges de la comptabilité analytique d'exploitation. Parce que في l'exercice أول question كيطلب منك هو أنك تصوب tableau de répartition des charges indirectes de la comptabilité analytique d'exploitation. Donc إلا ما كنتيش parfois كيقدر total de répartition primaire كيقدر ما يعطيكش هذاك لو مونطون. دونك انت إلا ما عطاش لك راه ما غتكملش l'exercice، خاصك دوز من هاد الشيء. دونك خاصك تكون تعرف تحسب les charges de la comptabilité analytique. Très bien. Donc دابا الا ما درتيش انت مجهود مع راسك ودرتي ايفور راه ما يمكنش انك تزيد. الا بقيتي مكتفي بهذا الشيء اللي كنعطيك انا راه ما كافيش. باش تعرف انا عندي ان بروبليم كنجي كنعالجو معاك، كنسمع بلا ما كنعرفش نحسب لي شارج دو لا كونتابيليتي اناليتيك كنجي كندير لك لايف كيفاش نعلمك كيفاش تحسبهم. بوان فينال.
مي باش نبدا نقول لك مثلا وها انت وشوف وهادي وسير خدم هادي وها انت ولا تبقى معول عليا انني نعطيك، لا هادشي ما كافيش. خدم، عطيني لي بروبليم، كنجمع كندير لا موين ديال هادوك لي بروبليم ولا لي بروبليم اللي عند الناس بزاف، كنحاول انني نجي كندير لك لايف كتدخل تستافد. الله يرحم الوالدين اي اون باس. داكور دونك نكملوا. دونك لو لايف ديالنا غنتعلم كيفاش تحسب لي شارج دو لا كونطابيليتي اناليتيك ديكسبلوطاسيون. دونك انت دابا باش تصاوب لا كونطابيليتي اناليتيك اول حاجه كتبازا عليها شناهي؟ هي لا كونطابيليتي جينيرال. باسكو ما عندكش منين تجيب لي دوني باش تحسب لي شارج دو لا كونطابيليتي اناليتيك، خاصك تبازا على لي شارج دو لا كونطابيليتي جينيرال. دونك لا كونطابيليتي جينيرال عندك لا باز باسكو قريتي في الاس 1 ولا قريتي في بروميير اني، دونك ما غتلقاش مشكل. دونك دابا غادي نشوفوا كيفاش غادي نحسبوا لي شارج دو لا كونطابيليتي اناليتيك ديكسبلوطاسيون. دونك خصك تعرف ان باش تصاوب لا كونطابيليتي اناليتيك، داكوغ، نعطيك مثلا هذيك البافان اللي وريتك، ولا مثلا هاد الستيلو مثلا الا بغيتي تنتجو راه ضروري كتخسر عليه شي حاجه. دونك كتشري ليه مثلا لومبالاج، كتشري ليه مثلا دي فورنيتور اللي هما كيساعدوك باش انك تصاوب هاد لو برودوي ويكمل. داكوغ دونك هادوك لي فورنيتور وهذاك لومبالاج هادوك سو سون دي شارج. داكوغ هادوك لي شارج في لا كونطابيليتي اناليتيك كيقول لك ان باش نحسب لي شارج باش يتقام عليا هاد لو برودوي خاصني نقسمهم لجوج. كاينين دي شارج اللي هما ديريكت وكاينين دي شارج اللي هما انديريكت. لي شارج ديريكت كنكونوا عارفينهم، بحالاش مثلا كتكون مثلا انت عارف مثلا هاد لو برودوي شحال غتكون منه مثلا هاد الحاجه ولا هاد الحاجه. داكو دونك دابا هنا غادي تتعلم كيفاش تحسب لي شارج دو لا كونطابيليتي اناليتيك ديكسبلوطاسيون. هادوك لي شارج كاملين غتعلم تحسبهم انطلاقا من هاد لو لايف. وتبع معايا دابا هنا وعطيني ودنك وتصنت ليا مزيان وحط حداك بلوك نوت داكشي كامل اللي شرحته لك فيربالمون. حاول انك تنوطيه في هذيك البلوك نوت، وهذا الريزومي هذا هو اللي تنقله في داك الدفتر اللي داير معايا. داكوغ دونك قال لك هنا les charges de la comptabilité analytique sont des charges qui seront utilisées pour calculer le coût de l'entreprise. ها هو قال لك هنا هاد لي شارج هادو اللي غادي نتعلموا نحسبوهم كيساعدوك ياك فاش باش تحسب لي كو دو لونتربريز. شنو هما لي كو؟ شنو هي لا ديفينيسيون ديال ان كو؟ ان كو هو لونسومبل دي شارج. دونك فاش نقول مثلا هاد لو برودوي بشحال غيطلع عليا خاصني نحسب عليه لي شارج ديالو باش تقام عليا، ولا خصني نحسب ليه لي كو ديالو بشحال التكلفه باش طلع عليا اتسيتيرا. دونك هنا هذه هي اون فورمول اللي عارفها لا بلوبار. لي شارج دو لا كونطابيليتي اناليتيك ديكسبلوطاسيون كيساويو لي شارج دو لا كونطابيليتي. لي كيسيون حتى الاخر ان شاء الله. charge de la comptabilité générale moins les charges non incorporables plus les charges supplétives. Donc les charges de la comptabilité générale moins les charges non incorporables plus les charges supplétives. Donc هنا chaque élément غادي نحاول نشرح لك شنو هو. Donc les charges de la comptabilité générale اللي حليتي بلون كونطابل غتلقاهم في الكلاس 6 واللي هما متكونين elles sont composées de 3 niveaux. كاينين كيتكونوا من des charges d'exploitation, des charges financières et des charges non courantes. بحالاش مثلا des charges d'exploitation بحال achat de marchandises, achat de matières premières, etc. Les charges financières كاينين تا هما، وكاينين دي شارج نون كورونت تا هما راه عندك في بلون كونطابل.
D'accord. Donc غنمشيو دابا لي شارج نون انكوربورابل اللي لا بلوبار كي يغلط فيهم ما كيعرفش شنو هما لي شارج نون انكوربورابل باش ينقصهم. داكور. شوف معايا هنا مزيان. Donc les charges non incorporables, et il s'agit des charges qui ne sont pas liées aux besoins d'exploitation. Et شنو قال لك هنا؟ هاد les charges non incorporables ce sont des charges اللي ما عندهمش علاقة بالاكتيفيتي ولا مثلا هادوك l'exploitation ديال لونتربريز. دابا كاينين دي شارج اللي هما ما كيكونوش ليي باش ننتج انا هاد لو برودوي. هاد لي شارج كنقولوا ليهم ce sont des charges non incorporables. دونك الله يرضي عليك حاول تميز ما بين لي شارج non incorporables و لي شارج incorporables. Les charges non incorporables, ce sont des charges اللي هما كيكونوا non liées, n'est pas liées aux besoins d'exploitation. يعني أننا باش ننتج هاد لو برودوي عندي دي شارج نون انكوربورابل، دونك خاصني نقصهم. علاش؟ حيت ما كنكونش محتاج ليهم باش ننتج انا هاد لو برودوي. مزيان. دونك هادو هما لي شارج نون انكوربورابل. و لي شارج نون انكوربورابل لو بلو اوتيليزي هما هادو، خاصك تبقى عاقل عليهم. علاش؟ حيت في لي زانفورماسيون فاش غنشوفوا ليكزارسيس التصحيح ديالو ان شاء الله في الانستغرام دابا من غنكمل لك ليكسبليكاسيون. دونك غتلقى ان في لي دوني كيقول لك parmi les informations complémentaires ou les supplémentaires. d'accord. كنقول لك ان عندك ان انسومبل دي شارج انت خاصك تكون عارفهم بلا راه سو سون دي شارج نون انكوربورابل. ما عرفتيهمش، ما عقلتيش عليهم، ما فهمتيش لو ريزونمون ديالهم، زلقتي على راسك. دونك رجع معايا هنا باش تتبع. دونك هادو سو سون دي شارج نون انكوربورابل. دونك هاد لي شارج نون انكوربورابل لا سوسيتي ما كتكونش محتاجه ليهم. يعني ce sont des charges ne concernent pas le cycle d'exploitation de l'entreprise. شنو هما هاد لي شارج نون انكوربورابل؟ لي شارج نون انكوربورابل ce sont des charges اللي قلنا pas liées aux besoins de l'exploitation. d'accord. ها هما لي شارج جمعتهم لك باش تعقل عليهم. d'accord. donc parmi les charges non incorporables عندنا les amortissements des immobilisations en non-valeur, وعندنا les provisions pour dépréciation et pour risques et charges, وعندنا les charges relatives à une période antérieure. يعني واحد لا شارج اللي هي ديال واحد ليكزارسيس antérieur، ماشي ليكزارسيس اللي كنصاوب فيه انا لا كونطابيليتي اناليتيك. وكاين دي شارج اللي هما نون كورونت. بحالاش هاد لي شارج نون كورونت؟ مثلا انت عندك اون سوسيتي ياك كتصاوب مثلا دي برودوي، عندك دي برودوي، واحد لو كليون بغيتي ديريه مثلا واحد ان انسومبل دي برودوي. هذاك الشيفور ديالك ديال لا سوسيتي كان غادي في الطريق. داكور. شدو مثلا الباراج ديال البوليس، خلص على انه عنده السرعه زايده، خلص واحد بيناليتي اي اموند فيسكال. هذيك لا بيناليتي اي اموند فيسكال سي اون شارج نون كورونت، غير جاري بها العمل. دونك ما كخاصكش تدخلها باش تصاوب مثلا هاد لو برودوي. دونك داكشي علاش قلت لك سي اون شارج نون انكوربورابل. دونك parmi les charges non incorporables et aussi l'impôt sur le résultat, l'IS. L'IS, l'impôt sur le résultat ou l'impôt sur la société ou la مهم l'IS. هاد l'IS هو c'est une charge non incorporable. علاش؟ هي واحد الضريبة اللي كتخلصها ليطا. داكوغ. ولا لي زامبو دي جي اي، ما عندها حتى شي علاقة باش تصاوب هاد باش تعرف مثلا هذا بشحال غيتقام عليك. ما عندكش لاش تحتاج تحسب عليك هاد لا شارج باش تعرف شحال غيتقام عليك. داكشي علاش كنصنفوه من لي شارج نون انكوربورابل. دونك هاد لي 3 ار غابي ريميز اي ريستون اوبتونو اللي كتاخذهم من عند لو فورنيسور. يعني داكوغ
هاد les 3 R ce sont des réductions كيعطيوهم لك لو فورنيسور داكور باش تبقى تشري من عنده ولا باش تشيفري معاه ان شيفر دافير. دونك هادي سي اون شارج تاع هي non incorporable. وهي aussi كاينه اون بريم داسيرونس سور لا بيرسون اللي هو البي دي جي ديال لا سوسيتي. هذاك البي دي جي ديال لا سوسيتي كنخلصوا عليه واحد لا بريم داسيرونس ما خاصهاش تدخل في لي شارج دو لا كونتابيليتي اناليتيك. داكشي علاش كنقصوها وكنصنفوها من لي شارج نون انكوربورابل. داكوغ دونك دابا بعد ما شفت معاك وشرحت لك شنو هما لي شارج نون انكوربورابل غنمشيو نشوفو داكوغ لي شارج سوبليتيف. دونك هاد لي شارج سوبليتيف autant que يلاه بادي لو موديول دو لا كونتابيليتي اناليتيك هادو سو سون دي شارج اللي هما جداد عليك خاصك تعرفهم. هاد لي شارج سوبليتيف كاينين جوج ما كيكونوش في لا كونتابيليتي جينيرال. داكشي علاش كنزيدوهم باش نحسبوا لي شارج دو لا كونتابيليتي اناليتيك ديكسبلوطاسيون. دونك اجي نشوفوا ensemble شنو هما هاد لي شارج سوبليتيف. très bien. دونك شوف معايا هنا عندك هنا لي شارج سوبليتيف كيقول لك انهم ce sont des charges qui ne sont pas enregistrées dans la comptabilité générale mais qui sont prises en compte dans la comptabilité analytique d'exploitation pour des raisons d'ordre économique de gestion. يعني اش بغى يقول لك هنا ان هاد لي شارج ce sont des charges ne figurent pas dans la comptabilité générale mais qui sont enregistrées sur la comptabilité analytique. يعني خاصهم يدخلوا في les charges de la comptabilité analytique. très bien. donc هادو علاش خاصهم يدخلوا لواحد الاسباب اللي هي عندها واحد ضغط اقتصادي ديال التسيير. داكشي علاش كنزيدوهم. اجيو نتعرفوا على هاد لي شارج سوبليتيف. لي شارج سوبليتيف اللي هما كيتنقسموا لجوج. كاينه اون ريمونيراسيون تhéorique دي كابيتو بروبر وكاينه واحد لا ريمونيراسيون تhéorique دو ترافاي دو ليكسبلوطون. دونك هاد لا ريمونيراسيون تhéorique دي كابيتو بروبر غادي نشرح لك كل وحده اون بريف وغادي نقول لك كتب في البلوك نوت ديالك بلا البروف ايوب عطاني واحد لا ريشيرش جيبها ياك وجي نناقش انا وياك لا بغيتي انك تزيد تستافد كثر في هاد لي دو rémunération ولا هاد لي شارج سوبليتيف. دونك لا ريمونيراسيون تhéorique دي كابيتو بروبر هي واحد لا ريمونيراسيون داكور اللي كتكون سو فورم كنحسبوها اترافير واحد لوطو كنشدو. هي هاد لا ريمونيراسيون كيفاش كتحسب على لو كابيتال. كيكون عاطيك ان كابيتال وواحد لوطو دانتيغي عليه. دونك كتشد هذاك لو كابيتال كتضربو في هذاك لو طو دانتيغي كيعطيك ديك لا ريمونيراسيون داكوغ. هاد لا ريمونيراسيون هادي كتدخل فاش في لي شارج سوبليتيف يعني خاصك تزيدها في لي شارج دو لا كونتابيليتي اناليتيك. دونك لا ريمونيراسيون تhéorique دو ترافاي دو ليكسبلوطون هادي سي اون ريمونيراسيون اللي كتعطى لواحد ليكسبلوطون كيكون في لونتربريز وهي سي اون ريمونيراسيون تhéorique دو ترافاي على واحد العمل كيديرو خارج على العمل ديالو. يعني كاينين دي سالاريي اللي كيكونوا خدامين بيرمانون يعني كيكونوا خدامين وكي عندهم ان سالير. هذاك لو سالير كيتخلصوا فيه مونسيوالمون. كنقول لك مثلا شوف ها انت راه غتزادك واحد لاطاش غتولي تحسب ليا مثلا لا كونتابيليتي اناليتيك طن ولا مثلا غتولي مثلا تدخل الوزين ولا هذا وغادي نعطيك واحد لا ريمونيراسيون. هذيك لا ريمونيراسيون بحال قلتي زدتك وقلت لك كوم كوا باش تعاون الناس اللي تما باش نوصلوا لوبجيكتيف ديالنا اننا نعرفوا بشحال غيطلع علينا هاد لو برودوي. دونك هاد لا ريمونيراسيون تيو كو دو ترافاي دو ليكسبلوطون ما كتكونش داخله في لو سالير ولا في ريمونيراسيون دو بيرسونيل اللي كيكونوا فيها لي سالير ديال لي بيرسونيل اللي كيكونوا خدامين في الشركه. داكوغ تري بيان.
زربت عليك واقيلا، ولكن دير غوشيرش وجي نشرح لك اكثر في البريفي ان شاء الله. دونك عندنا هنا واحد ليكزامبل باش ما يجيكش نعاس، باش تعلم كيفاش تحسب هاد لي شارج سوبليتيف. داكوغ. دونك اول حاجه عندك لي دو، وحده كيكون عاطيها لك هاد لا ريمونيراسيون تيوريك دو طرافاي دو ليكسبلوطون، اسكيب في خصك تعرف غا واش انويال ولا مونسيوال، وخصك تحترم ليكزيرسيس اللي كتخدم ديال لا كونطابيليتي. الا كان مونسيوال كتشد هاد لا ريمونيراسيون تقسمها على 12، كان تريمستريال كتقسمها على 4 على حساب لا ريمونيراسيون اش من بيريود عاطيك. تري بيان. دونك غنمشيو دابا نتعلموا كيفاش نحسبوا هاد لا ريمونيراسيون، باسكو ما كتكونش عاطينا لنا دوني خاصنا نحسبوها. دونك عطيتك هنا واحد ليكزامبل اللي هو تري فاسيل باش كومسا تعرف كيفاش كنحسبوها. قال لك هنا سوا اون سوسيتي ayant des capitaux propres évalués à 2,500,000 dirhams. دونك هذا هو لو كابيتال ديالها. دونك قال لك هنا لا كيسيون، قال لك ديتيرميني لا ريمونيراسيون تيوريك دي كابيتو بروبر، طو دانتيري 8%. داكوغ. هادشي ماشي الاس 1، هذا الاس 3، ولكن لا بغيتي تستافد راه عندك في العام اللي من جاي ان شاء الله. طو دانتيري 8% للعام. دونك عندك واحد لا ريمونيراسيون دي كابيتو بروبر، الكابيتال ديالها 2,500,000 درهم، وعاطيك واحد لو طو دانتيري اللي هو 8% على هذيك. تري بيان. دونك اجيو نشوفو كيفاش غادي نحسبوها. دونك لا ريمونيراسيون دي كابيتو بروبر اش كتساوي؟ كنشد لو كابيتال وكنضربو في لو طو دانتيري، كيعطيني لا ريمونيراسيون انويل. داكوغ. دونك عندي 2,500,000 درهم، كنضربها في 8% كتعطيني 2 ديال الدرهم. فيريفي معايا الكالكولاتريس حداك باش تحاول انك تفهم اكثر. دونك غنشوفوا ليكزامبل 2 باش نفهموا، باسكو هذا تري فاسيل. غنشوفوا شي واحد اللي هو زايد عليه شويه. داكوغ. دونك عندي هنا اون ريمونيراسيون تيوريك دو كابيتال اي دو 10%. عقل مزيان، عندي واحد لا ريمونيراسيون تيوريك دو كابيتال اي دو 10% par an. قال لك sachant que le capital كيساوي، حنا هاد ليكزامبل هذا عطيته لك غا باش تفهم كيفاش تحسبها. هنا غادي نزيد نفهمو اكثر، وغادي تقسمها على حساب ما كتقسمها حتى كتعرف ليكزيرسيس اللي كدير فيه انت واش مونسيوال خاص لا ريمونيراسيون تحترم لا بيريود ديال ليكزيرسيس. دونك عندك هنايا قلت لك ان لا ريمونيراسيون تيوريك لو طو دانتيري ديالها هو 10% للعام. قال لك ساشون كو لو كابيتال 500,000 درهم. هذه لانفورماسيون الاولى. لا ريمونيراسيون دو طرافاي دو ليكسبلوطون عطيها لك شحال هي دو 4,000 درهم باغ موا. دونك هاد ليكسبلوطون هادو كنعطيو واحد لا ريمونيراسيون كل شهر ب 4,000 درهم. تري بيان. Travail à faire, calculer les charges supplétives, sachant que cet organisme ou cette entreprise organise une charge, une comptabilité analytique d'exploitation mensuelle. ها هو حدد لك هنا ان لا كونتابيليتي اناليتيك شنو هي البيريود اللي كنديروها. قال لك هنا مونسيوال. دونك هاد لي دو ريمونيراسيون خاصهم يكونوا مونسيوال. الا ما كانوش مونسيوال كتحاول انك تحولهم. الا كانوا عاطينهم لك بالعام وبغيتي تحولهم للشهوره كتقسم على 12. تري بيان. لي زوطر هذا غنشوفهم في ليكزارسيس. دونك شوف معايا هنا كيفاش غادي نحسبها. داكوغ. عندي ريمونيراسيون دو كابيتال ولا ريمونيراسيون تيوريك دي كابيتو بروبر. اش كتساوي؟ كتساوي الكابيتال فوا لو طو. داكوغ. اش عطاك هنايا؟ عطاك لو كابيتال 500,000 درهم، وقال لك هاد لو طو هذا راه للعام. دونك الا شديت هادي وضربتها في لو طو غتعطيني لا ريمونيراسيون انويل، ولكن ليكزيرسيس طالبو مني مونسيوال. دونك شي علاش غادي نشد الكابيتال غنضربو في 10% وغادي نقسمو على 12 باش يعطيني الريمونيراسيون مونسيوال. دونك الريمونيراسيون دي كابيتو بروبر هي 4166.67. كي درت ليها شديت الكابيتال ضربتو في 10% لو طو دانتيري اللي هو انويل وقسمتو على 12. علاش؟
باش تعطيني لا ريمونيراسيون مونسيوال، حيت فارض عليا هنا قال لي ان لا كونطابيليتي اناليتيك ديكسبلوطاسيون كتكون مونسيوال. داكوغ. لا ريمونيراسيون دو ترافاي اللي هي تيوريك عاطينها ليا بالشهور، دونك ما غنقربش ليها، غنحطها هي كما هي، ها هي 4000 درهم. دونك دابا باش نحسب لي شارج سوبليتيف خاصني نشد لا ريمونيراسيون دو كابيتو بروبر ونزيد عليها لا ريمونيراسيون دو ترافاي باش تعطيني لو مونطون توتال ديال لي شارج سوبليتيف. تري بيان. دونك هنا غادي نحسب التوتال. التوتال هو 8166,67 درهم. دونك هذه هي لي شارج سوبليتيف. دابا بعد ما شرحت لك لي شارج سوبليتيف غادي نعطيك واحد لابليكاسيون اللي هي غتشوفها باش ان شاء الله نديرو لا كوريكسيون ديالها في الانستغرام تو دو سويت. داكوغ. دونك كنتمنى انك تكون الدرس ديال لي شارج دو لا كونطابيليتي اناليتيك ديكسبلوطاسيون فهمتيه وتعلمتي كيفاش تحسب. سكيل في خصك تحضي غير مع لي شارج نون انكوربورابل باسكو لي شارج سوبليتيف سي تري سامبل. داكوغ. نشوفكم في اللايف جاي ان شاء الله. تهلاو فريوسكم.